الجن صاحبي راه كيدير ثمن سميتو السرطان، كيدير الحكه، كيدير الحبوب، كيدير هادشي ديال الحكة ديال الرحم ديال العيالات. دابا كاين المراة مسكينه اللي دايرة عرفتي شحال من طبيب كتجري على هادشي ديال الحكه. واش كيقولوا لي عندك داك سميتو في الرحم ديالك، اللي كيقولوا لها مثلا عندك ميكروب، عندك دا هو داك الشيء. الجن كيبغي يدير ليها داك الشيء في الرحم ديالها باش يكره الراجل ديالها باش يتفرق، حيت هو الجن احسن حاجة هو من كيفرق المراة والراجل. الجن كيكره المراة في ولادها، كيكره الراجل في مراته، كيكره المراة في راجلها، كيعادي الخوت مع بعضياتهم، كيخلي الكلام ديالك انت كتولي تهضر مع الناس تبريء بريء تبغي البنادم على الخير. ملي كتبدا تهضر ما كيحملكش بنادم، علاش؟ الله اعلم، ما كيحملكش بنادم. كاين اللي كيتبلوكا من الخدمة. يعني الانسان شوف هاد الشيء، هاد العالم غيبقى يهضروا عليه واحد 1000 سنة، عندنا شي حاجة ما بيناش غيبقى دائما فيه الجدال. هذا شكون اللي كيعرفه؟ بحال دابا انت شبعان، واحد الانسان غادي جيعان في الشارع، راسي مراد الله لا حسيتي به بالله، غير غيحسها هو براسو، هذاك مسكين هو اللي غيحس بالجوع اللي في كرشه. وشتي المريض راه ما غتحس بيش انت، راه غيحس بنفسه ويقدر يحس به الراقي والله سبحانه وتعالى. ثلاثة الناس اللي غيكونوا عندهم نفس الاحساس. راه الشيء اللي دوزنا مع الناس، المعاناة اللي دوزنا مع الناس، هادو اللي كيسبوا الرقى، اقسم لك بالله لو كانوا يخافوا من الله ما يخافوش من، لو كان عندهم خوف من الله ما يقدرش يقول كلمة واحدة في الراقي. لان الرقات عرفتي شحال ديال المعاناة حيدوا على الناس، عرفتي شحال ديال المعاناة. الناس راه ولات كتفضل الموت، وخدمنا معاهم وجاب الله التيسير. شحال من دمعه رجعناها بالسبب، شحال من قلب حزين دخلنا ليه الفرحة. دابا الديور اللي كتشعل فيهم العافية نمشي الحمد لله كتكون بخير وعلى خير. كاين الديور اللي كتشعل فيهم العافية، كاين اللي مساكن كيبات يبارك عليهم الحجر، كاين اللي يدفى في باتو كيضربوا، كاين اللي الشراجم، كاين اللي كاين الماعن يطيحوا ليه. راه اخي يا اخي مراد، راه هاد الناس راه هادرين. ولو كان جلس معايا انا نص نهار غيخرج مصدوم للزنقه، غيتلف ما غيعرف فين يمشي. مني غيسمع داكشي اللي كيوقع الناس غيخرج مصدوم. كاين الجن كيبات يدير مع يبات مع السيد راجل، كيقول لك اخويا المصباح ها العار اعتقني، كيبات كيفسد معاه. كي غيدير هاد السيد؟ المراة كيتمارس عليها صحة، الراجل كيمارس عليه الجن صحة. ها المغاربة ها اللي كتقولوا الرقية ما كايناش. واسجد وقول حمدتك يا ربي وشكرتك.